النهارده احنا هنشعلق زي الناس دي. اطول دلوقتي رجلي بتترعش شويه. اسرع زيت لاين في العالم. النهارده تجربه مختلفه. النهارده انا هجرب حاجه لاول مره في حياتي. هجرب الزيب لاين اللي هو السلك الهوائي، ان انا هتعلق في سلك وهطير. شايفين الجبل اللي فوق ده؟ هطلع من اول الجبل اللي فوق وينزل لحد الناحيه الثانيه، غالبا اعتقد 2 مايل حاجه كده يعني، فمسافه طويله. المفروض ان ده اسرع زيب لاين في العالم واطول زيب لاين في اوروبا. فان شاء الله النهارده تبقى تجربه مختلفه. ومش بس هنعمل زيب لاين، في كمان عندهم هنا جو كارتنج اللي هو العربيات المفروض اللي هي بالبنزين، بس هنا عندهم مش ببنزين. هنا عندهم العربيات بتنزل من فوق الجبل، العربيات بتمشي بسرعه الجاذبيه، فانت طول ما انت نازل على الجبل العربيه ماشيه لوحدها من غير اي حاجه. طبعا انت معاك الفرامل تهدي وبتاع والكلام ده كله، فكل دي حاجات فيها يعني اثاره وربنا معانا. انا صراحه يعني مقلق من الزيب لاين. انا الزيب لاين ده اول مره في حياتي اعمل زيب لاين، فاجي اجرب حاجه لاول مره اجي اطلع على الملعون ده. اسرع زيب لاين في العالم. احلى حاجه ان المناظر هنا ما شاء الله يعني مناظر جميله جدا. يعني وانت نازل على الزيب لاين هتشوف البحيره دي من فوق، وطبعا زي ما انتم شايفين الجبال والطبيعه. احنا هنا النهارده في مدينه ويلز، بعيد عن مدينه ليدز بحوالي 3 ساعات ونص، فكان مشوار يعني، بس يستاهل ان شاء الله يستاهل. يلا بينا نروح نعمل جو كارتنج. هنا بتاخد مقاس عشان تعرف انهي عربيه تركبها، كل واحد ليه لون، فاحنا عرفنا كده الاخضر. طيب ده اللون الاخضر، فدي عربيتي ان شاء الله باذن الله نوصل في اسرع وقت ونديها اخر حلاوه. طب دلوقتي احنا لبسنا اللبس اللي هو هنركب بيه السلك الهوائي، بس في الاول هنعمل بيدوك زي تيست كده سلك صغير، يعني حاجه بسيطه كده عشان تقدر تدوق طعم الموضوع. عجبك الموضوع هتكمل وتروح على الزيب لاين الكبير، ما عجبكش طبعا بتروح. هم قالوا لي ان في بعض الناس هنا ما بيعجبهاش الحوار او بتحس ان هو كتير عليها، فبتقول لك لا انا خلاص مش عايز اكمل. بس احنا ان شاء الله باذن الله هنكمل. طيب بما اننا منتظرين، خليني اقول لكم ان الزيب لاين اللي احنا هنركبه دلوقتي ده اللي هو يعني يعتبر البيبي بتاع الكبير، ده 40 ميل في الساعه. التاني الكبير 100 ميل في الساعه، فاللي هو يعني ولا حاجه بالنسبه له، ولكن بيديك زي تيست او مذاق كده للموضوع عشان تقدر تحس ان انت يعني تحضر نفسك ان انت داخل على التقيل. الزيب لاين الكبير المسافه اللي بتسافرها هي ميل، المسافه هنا حوالي 200 متر، فاللي هو برضه ولا حاجه. مستعدين. دلوقتي اللحظه الحاسمه، عمر وايان هنا المفروض ان هم هينزلوا الاول وبعد كده ننزل لوحدي، لان هو الفرع الصغير ده 4 بس 2 بس اللي شغالين، الكبير 4 مع بعض. بتنام على الكرسي ده، جهز نفسك. Enjoy yourselves, guys. Have fun for us. And in 3, 2, 1, جو! whenever you're ready. See if we've got any more solo riders. اللحظات الأخيرة خلاص. دلوقتي رجلي بتترعش شوية، يعني في شوية خوف بس خير. How are we feeling? All good. Good man, good man. Feeling brave, yeah? Yep. Good answer. Safety's off. Enjoy yourselves, guys. Have fun. Happy birthday. And Right. in 3, 2, 1.
مية مية. Feels good. طيب بعد ما جربنا ذا ليتل زيب لاين، دلوقتي بقى هنخش على المغامره الكبيره. اسرع زيب لاين في العالم واطول زيب لاين في اوروبا، يعني اللقبين مع بعض، مش لقب واحد، لقبين مع بعض. فدلوقتي الناس اللي واقفه ورايا دول بيستعدوا عشان يخشوا اربعات. هنا الزيب لاين ده فيه 4. شوف الناس بتصوت، لا عادي، احنا ما فرقش معانا الكلام ده، احنا جامدين قوي. كده معانا المنظر اللي قدام. الكاميرا دي ان شاء الله تحاول تجيب لنا 360 منظر كامل، فيبقى معانا كل المناظر ان شاء الله. ها؟ اسرع زيب لاين في العالم. اديها. Okay. And kick your legs out. If you can just step مية over مية. your bar. Yeah. عملناها. واو، كانت تجربة يعني. حاجة من الحاجات اللي أنا هكتبها في حياتي، هكتب إن أنا في يوم من الأيام طلعت على الزيب لاين ده واتشعلقت في السماء. كان لا، الموضوع لذيذ. ولو أنت قلبك مش جامد هتخاف، يعني لو أنت بتخاف بقى من المرتفعات، بتخاف من الحاجات السريعة، الكلام ده كله، يعني هيبقى بالنسبة لك ده صعب. بس أنا الصراحة يعني أنا ما بخافش، بس عارف اللي هو إيه، الناس طالعه تصوت والناس مش عارف ايه وبتاع، فكان في لحظات كده اللي هو وانا طالع في رعشه، في خوفه، بس اول ما بتنزل تبدا بقى تستمتع بالمنظر وتحس ان انت يعني فوق العالم، اكنك مطير درون. دي كانت تجربتي النهارده في السلك الهوائي، او بالانجلش الزيب لاين. انا مش عارف الترجمه دي حقيقيه صحيحه ولا لا، ولكن دي ترجمتي الشخصيه. المكان اللي انا فيه النهارده هو اسمه زيب وورلد، ده موجود في ويلز. فلو في اي حد عايز يجي، انا اتكلمت معاهم، ليكوا خصم 20%. كل اللي انتوا محتاجين تعملوه على الويب سايت ان انتوا تدخلوا الكود كريم 20 عشان تاخدوا 20% خصم، وبس اللي قلبه جامد بس هو اللي يجي. وعندهم على فكره برضو مش بس الحاجات اللي انتوا شفتوها النهارده دي، مش العربيات والزيب لاين، لا عندهم حاجات تانية، اكتيفيتيز تانية، وفي اماكن تانية هنا قريبه برضو من المكان ده، وفي انشطه بقى للاطفال. يعني ممكن لو عندك حاجه 5 سنين او 6 سنين او 3 سنين، في انشطه تانية مختلفه ليهم، ولكن ده للناس الكبيره بس. قلبك جامد يعني، قوي كده، وحاسس ان انت ما عندكش مشاكل ولا اي حاجه، وعندك مخاوف وعايز تواجهها، تعالى جرب الحوار ده. انا استمتعت خصوصا بالزيب لاين. الزيب لاين يعني تحس ان انت مش عارف انت رايح فين، متعلق بسلك، فاللي هو في اي لحظه السلك ده ممكن يتقطع برضه، يعني لازم تواجه مخاوفك وما تخافش. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي، ده اخر فيديو من انجلترا. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي من مصر. السلام عليكم. السلام عليكم، عاملين ايه؟ النهارده بحدثكم من اوتيل في مدينه مانشستر. بنعمل ايه بقى هنا؟ النهارده المفروض مستنيين الطياره بتاعتنا بكره، على غير العاده جايين المطار قبل الطياره بيوم، لان هي المفروض الطياره الساعه 9 الصبح، والصراحه عشان اجي 9 الصبح المفروض اخرج من البيت مثلا الساعه 4 الفجر، فما كانش في مجال ان انا اخلي يعني مراتي تصحى الفجر عشان تيجي توصلني الصبح. الحوار كله كده ملوش اي لازمه، فقررت ان انا ايه يعني نحجز اوتيل جنب المطار وبس ننام ونصحى بقى نخش نبدا رحلتنا من جديد. اوتيل في وسط زمن الكورونا ما شاء الله، يعني التعقيم هنا عالي على الاخر، اللي هو انت داخل اصلا من الباب حاطين سيل على الباب قايل لك ان الاوضه دي متنضفه ومقفوله عشان ما حدش يخشها غير الكاستمر اللي جاي. ففي تجهيزات كويسه، وغالبا برضو في المطار هيبقى في تجهيزات برضو قويه عشان الناس تسافر وكده. هقعد اشتغل شويه وبعد كده انام بدري عشان نصحى بدري عشان نتكل على الله، وبس نبدا بقى رحله اول سفر في زمن الكورونا على مصر.
Yo, what's up guys? I just made this vlog a million times much better than it already is. Right now, we're in the airport, but the desks are still closed. This camera's heavy. إلى حد كبير المطار فاضي، يعني مفيش ناس كتير غالبا، يعني الناس تحاول تتجنب السفر الفترة دي، وده شيء كويس. السكيورتي كان سريع جدا، الإجراءات سريعة جدا، كل مكان يعني بتخش في المطار كل حاجة بتمشي بسرعة، مش عايزين يوقفوا طوابير. كل شوية في رسائل بتشتغل في المطار إن الناس لازم تلبس الماسك وما ينفعش تقلع الماسك إلا لو حد من السكيورتي طلب منك انت تقلع الماسك، لكن في الغالب لازم تبقى لابس الماسك. غير طبعا طول ما انت ماشي في المطار العلامات والاشارات اللي بتقول لك سوشيال ديستانس والماسك والهاند سانيتايزر والكلام ده كله، طبعا في كل حته هاند جيل عشان نعقم الدنيا. بس قاعدين بقى منتظرين الطياره الاولانيه اللي هتودينا باريس. هنقعد في باريس 6 ساعات، وبعد كده ان شاء الله الطياره التانية على مصر. عايز انام، حاسس ان انا ما نمتش كفايه. سبت الموبايل يشحن طول الليل واتاري ما كانش بيشحن عشان ما كنتش مشغل بلاج في الاوضه. ودي من اكتر الحاجات اللي بكرهها في انجلترا، ان اي فيشه بيبقى عليها زرار لازم تكون مشغل الزرار ده اون عشان الفيشه تشتغل. سقطت الزرار خلاص كده الفيشه مش هتشتغل. وصلنا الحمد لله باريس، والمطار هنا زحمه بالقوي يعني. الطياره ادونا ورقه بتملى فيها كل بياناتك، رايح فين وجاي منين، قرايبك ومش عارف ايه والكلام ده كله، بحيث ان لو في اي حد اتصاب او هم اكتشفوا حد مصاب على الطياره يقدروا يتواصلوا مع الناس اللي كانت قريبه مثلا من المصاب او كده. طبعا الواحد لابس الكمامه من اول لحظه لحد دلوقتي، مفيش بس بتشيلها غير وانت بتاكل. اطول مده البس فيها الكمامه. الله يكون في عون كل الناس المضطرين ان هم يلبسوا الكمامه 24 ساعه مثلا عشان شغلهم او حاجه. موضوع رخم. طيب الحمد لله وصلنا مصر بقالنا اسبوع، ده الاسبوع الاولاني في مصر. النهارده الوقفه، بكره العيد. انتوا بتتفرجوا على الفيديو ان شاء الله يوم العيد، فاضل على الفطار نص ساعه، فانا دلوقتي رايح افطر عند اخويا. ان شاء الله باذن الله انتظروا فيديوز من مصر الفتره اللي جايه دي. عندي افكار ان شاء الله باذن الله تشوفوها، وبرده انتوا لو عندكم افكار عايزين تشوفوها في مصر، اماكن معينه او قصص في بلاد معينه حابين ان احنا نسافر ونطرحها، اكتبوها في الكومنتس او ابعتوا لي في رساله على الانستجرام. وتابعوني في الانستجرام ان انا دايما بنزل ستوريز هناك، بقول اي ابديتس او اي حاجه. بس انا خلاص بقى فاضل افطار نص ساعه، فاللي هو ايه يعني بطلع كلمتين بالعافيه. اشوفكم ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. السلام عليكم. That's right. السلام عليكم.